السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض غرزة المروحة بطريقة سهلة وبسيطة. ممكن نعمل منها كوفية، ايس كاب، بلوفر، بطانية اطفال. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. انا هشتغل بخيط سمكه رفيع واشتغل معاه ابرة مقاس 3.5 مليمتر. اول حاجة هنعمل عقدة البداية. الغرزة من مضاعفات العدد 6. ادي 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. هنفضل شغالين بنفس الطريقة لغاية ما نوصل للطول المناسب اللي احنا محتاجينه. هنفترض ان احنا كده وصلنا للطول اللي احنا محتاجينه. هنرتفع 2 سلسلة. هسيب اول سلسلة وهاجي عند تاني سلسلة واشتغل غرزة حشو. هعد 2 سلسلة وهاجي عند تالت سلسلة وهشتغل 5 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 4 5. واسيب 2 سلسلة واجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو. هسيب 2 سلسلة وهاجي عند تالت سلسلة واشتغل 5 عواميد. ادي 1 2 3 4 5. واسيب 2 سلسلة واجي عند تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو. هنفضل شغالين بنفس الطريقة. هاجي دلوقتي هلاقي اخر حاجة معايا 3 سلاسل. هشتغل في اخر سلسلة غرزة حشو. هرتفع 3 سلاسل. ادي 1 2 3. وهدير الشغل بتاعي وهاجي هنا عند سلاسل ارتفاع دول هنعتبرهم عمود. هاخد لفة على الابرة وهاجي عند اشتغل 2 عمود في نفس المكان. ادي 1 2. هعد ادي 1 2 3 وهشتغل غرزة حشو. هعد 1 2 3 وهشتغل 5 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 4 5. هعد 1 2 وهيجي عند تالت سلسلة واشتغل غرزة حشو. هاخد لفة على الابرة واعد 1 2 وهيجي عند تالت سلسلة واشتغل 5 عواميد بلفة. واعد 1 2 وفي التالتة هشتغل غرزة حشو. 1 2 وفي التالتة هشتغل 5 عواميد بلفة. هلاقي اخر صدفة هعد 1 2 وفي التالتة هشتغل
غرزة حشو. هرتفع سلسلة وهداير الشغل بتاعي بالشكل ده. هاجي دلوقتي بداية السطر بتاعي زي بداية اول سطر، بنشتغل سطر بغرزة الحشو، والسطر التاني بنشتغل بدايته ب3 عواميد. السطر اللي بعديه هنشتغل بغرز الحشو في اول سلسلة. اول حرف في هيقابلني، اول غرزة هشتغل فيها غرزة حشو. هعد ادي 1 2 وهاجي في تالت غرزة وهشتغل 5 عواميد بلف. ادي 1 2 3 4 5. هعد ادي 1 2 وهيجي في تالت سلسلة وهشتغل غرزة حشو. 1 2 وهيجي في تالت سلسلة وهشتغل 5 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 4 5. هعد ادي 1 2 وفي تالت سلسلة اشتغل غرزة حشو، وأعد ادي 1 2 وفي تالت سلسلة هشتغل 5 عواميد. ادي 1 2 3 4 5. هعد ادي 1 2 وفي تالت سلسلة هشتغل غرزة حشو، ونفضل شغالين بنفس الطريقة. هاجي اعد دلوقتي هلاقي 1 2 3 وهاجي في تالت سلسلة واشتغل غرزة الحشو. هرتفع 3 سلاسل وهندير الشغل بتاعنا، ونفس المكان ارتفعنا فيه 3 سلاسل هنشتغل كمان 2 عمود بلفة. ادي 1 2 ونعد ادي 1 2 واجي في تالت سلسلة اشتغل غرزة حشو، واعد 1 2 3 وفي تالت سلسلة اشتغل 5 عواميد بلفة. ونعد 3 ونشتغل غرزة حشو، ونعد 3 ونشتغل 5 عواميد بلفة. ده شكل الغرزة بعد ما اشتغلت كمان سطر. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.